السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل الفول المدمس، الطبق الجميل اللي انتوا شايفينه ده، وهنوفر فلوس كتير وهنوفر الوقفة على المطاعم، والحاجة اللي بتعمليها في البيت بتطلع جميلة احسن من بره بكتير بكتير يعني. بس قبل ما ابدأ الفيديو ياريت اللي مشتركش يشترك في قناتي ويفعل الجرس وكلمة الكل علشان توصل لكم كل فيديوهاتي، وطبعا ما ننساش الشير واللايك، وبشكر الناس الحلوة اللي بتعمل لي شير ولايك على طول. نيجي بقى نشوف المكونات بتاع الفول المدمس. المكونات بسيطة جدا وكل حاجة فيه سهلة جدا. النهاردة انا هعمل كيلو فول، ممكن تنقعيه من بالليل وممكن من 4 ل6 ساعات بس عادي. معايا كيلو فول منقوع اهوت، واحتاج معاه 3 معالق كبيرة فول مدشوش، ومعايا معلقة كبيرة كركم وليمونة او ليمونتين، بس كده. الموضوع بسيط جدا. طبعا هنزل بالفول على مية مغلية زي ما انتم شايفين، بعد ما اصفيه من مية النقع طبعا، وهضيف عليه الفول المدشوش، وهنضيف كمان الليمون، وطبعا هنضيف معلقة الكركم. ونقلبه كويس ونغطيه طبعا ونسيبه يغلي مدة نص ساعة. وبعد النص ساعة دي غليان هنهدي النار جدا جدا، نهدي على اهدى شعلة، وطبعا هنتابع من وقت للتاني تشوفي هو محتاج نزود مية ولا لأ، بس هنزود مية مغلية مش مية باردة ولا حاجة. هو بيستوي في مدة ممكن من 5 ل6 ساعات على نار هادية طبعا زي ما قلت في الأول. خلاص كده تمام، استوى الفول اهو. تعالوا بقى نشوف الكهرمان، شايفين الجمال؟ عملتوا الحاجة في البيت بطريقة نظيفة وسهلة وموفرة جدا. وكيلو الفول ده ممكن يدينا من 15 ل16 أو 17 كمان كيس. تشيلوه في الفريزر وقت ما تحتاجوه هتطلعوا من الفريزر عادي خالص. وطبعا دلعوا الطبق بتاعكم بقى حبة زيت على عصرة ليمونة وملح كمون براحتكم بقى زي ما تحبوا. وقبل ما اسيبكم يا ريت بقى لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تشتركوا، وزي ما قلت افكركم بكلمة الكل. ادي الاكياس قدامنا اهي اللي انا كنت حطاها في الفريزر، زي ما انتم شايفين اهو. تستخدموها في اي وقت عادي خالص، واشوفكم في وصفة تانية احلى وسهلة مع صافي ان شاء الله. ما تنسوش شير ولايك وسبسكرايب للقناة، ودعمكم ده بيفرق معايا بصراحة جدا وبيشجعني ان انا اقدم كل حاجة حلوة. مع السلامة.